السلام عليكم اعضاء المجموعه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت ن partager معكم هذا المنتوج، هذا المكمل الغذائي هذا اللي رائع فيما يخص الالم ديال المعده. انا عندي مشكل في l'estomac، كاين شي مسائل ملي كناكلهم l'estomac ديالي كضرني، وملي بديت استعملت ال Fields of Green ما عمر تحتاجيت نرجع للطبيب، وما عمرني احتاجيت نقطع داك الاكل اللي ملي كناخذو كيضرني. الم ماشي شي الم يعني صعيبه، الم خفيفة زائد انتفاخات. فهذا من اروع ما يكون، لا بالنسبة للالم ديال المعدة ولا بالنسبة للانتفاخات. كنصح به جميع السيدات اللي كيعانيو بهذا المشكل هذا. راه عبارة على ال Fields of Green، راكو عارفين، النباتات خضراء، البرسيم، الشعير، الفصه الحاره، يعني كيعوض النباتات فيما يخص التغذية ديالنا.